اي يا عمي، ترى تكاليف عرسك كلها علي، والبيت والفرش ما تاخذه الا من عند البداد. وباشر بعون الله فليحان يعاونك تبنون بيت شعري ليك بيك وبحرمتك. الله يجزيك الخير يا عمي، الله يجزيك الخير. الله. والله ما في داعي، ما في داعي تلبك حالك يا عمي. ترفض هدية عمك؟ باشر بعون الله نروح لعند اهلها بجاه. لا لا عمي، مرفضها مرفضها، لكن يا جماعة متكفلين بكل شيء، العرس والبيت. إن شاء الله إن شاء الله إن شاء الله. أقول فلحان وين صب لنا قهوة؟ فلحان صب لك قهوة يا فلحان.